Yo, what's up YouTube؟ فيديو جديد، واليوم عارفين بهاد اللبسه اللي دايرها 100% فيها جيم. غنمشيو غنضربو chest day. بالمناسبة راه برا ناقص 7 درجة، ولو وريت لكم ما غاديش تيقوا، راه الثلج على برا كما كتشوفوا. خليكم باش تشوفوا مزيان، شي كامل راه الثلج على برا. عرفتي الجو بارد بزاف، ترى ما يمكنش على الجو. طلع معاهم السما صاحبي. غادي تمشي تريني في هاد البرد غنتكزم. المهم الفكرة ديال اليوم هو اننا عندنا chest day. بالمناسبة ان عندي chest day، شريت ربعه ديال القراع ديال energy drink، غنشربوهم بربعه. فهمتي؟ داكشي بحال البيرات، فهمتي؟ الناس كيمشيو يديروا ال party، كيمشيو يهزوا البيرات يشربوا الشرب، حنا غنشربوا ال energy drink. كيعجبني انا نتريني chest، ومن بين التمارين اللي كيعجبوني بزاف هو ال bench press. قبل ما نمشي بعدا ناخدو السر، كنخلطو مع الماء، كنجيب كارطه وكنخشيها هنايا، فهمتي؟ ما كنشريش دوك المنتوجات، فهمتي؟ ما كنشريش دوك المنتوجات اللي كيقول لك غادي تاخذ سكوبا غتبقى تكبو صافي ولا شي حاجة بحال هكا. بالعكس، الاختراع شي بنادم فاش كيكون broke، كيكونش عنده فلوس، حاسق عليه، كيبدا يخترع. ها انت كينزل كيطير. ها نزله. كندير انا ثلاثة سكوبات من ال EAA. اللي ما عرفش شنو هو ال EAA غنحط لكم الفيديو هنايا، دخلوا تفرجوا ليه، قلبوا عليه ال playlist ديالي، راه داير الفيديو ديالو. نعمرو مع شوية الماء. عندنا ال pre-workout ديالنا، غنجبد واحد غنطرطق الباباه المصاره. مع دابا بارد الحال، ما تحتاج تبردها نهائيا. شكون اللي قال انه غيجي نهار اللي غنفكر غنبدا ندير فيديوهات؟ والله شموت كنقول في راسي واش نوقف ولا نكمل، واش كاين شي واحد اللي كيتفرج في الفيديوهات ديالي ولا كيتحمس فاش كيتفرج في الفيديوهات ديالي. ولكن شوف، كاين بزاف ديال الدراري اللي محتاجين motivation، اللي محتاجين اللي يعاونهم، اللي محتاجين اللي يوري لهم الطريق الصحيحه، وانا بغيت نكون هذا الشخص المناسب. فايت لي بزاف ديال الدراري علمتهم يترينيو وشدوا الطريق ديال la salle، ولكن بغيتكم حتى نتوما اللي كتفرجوا فيا تشدوا الطريق ديال la salle وتعلموا قبل ما يفوتكم الفوت. Let's go, let's go to the gym. سير ترينا صاحبي. يلا عاد خرجت، ولكن بان لي المترو الاول دازني. كما كتشوفوا الفوق كتشوفوا التوقيت ديال المترو، دازني واحد المترو كيغركبوا في الثاني. كيعجبني ال bench press حيت كيبني لك العضلات، فهمتي؟ يعني ما كنتش كتبان شي على الاقل واحد 60 كيلو ولا 80 كيلو، هاد اللعبة ماشي ديالك، غير سير تقود من الاخر. Nothing feels like home. I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, trying to find my way. الثقل هو اللي كيبنيك. تقول لا، 30 كيلو غادي تهرسني ولا، تخافش منها صاحبي. الا كتخاف عمر غادي دير شي حاجه. I reach for the sky with trembling hands. The ground pulls me back, it understands. I'm falling upward, higher and higher, through the ashes of my own fire. Gravity's a liar, it lets me go. Falling upwards, where the shadows glow. Dédicace للزوامل، dédicace للقحبات اللي نعسات دابا، dédicace للفاشلين. انت صاحبي تشوف القوة بعينك، كتشوف راسك، كتكون فخور براسك، كتقول واه ماشي بحال كاع الناس. شنو هو الفرق الا كنتي بحال كاع الناس؟ علاش ربي خلقك الا غادي تكون بحال كاع الناس؟ علاش ربي خلقك؟ باش تخلي بصمة ديالك في الحياه، باش تكون نادر، باش تخلي الطابع ديالك. Ignite, but I can't stop. I take the flight. I'm falling upwards, higher and higher, through the ashes of my own fire. Gravity's a liar, it lets me go. Falling upwards, where the shadows glow. Fuck، عييت حتى الاخر، ما يمكنش صافي، ما نقدرش نزيد اكثر. وصلت ال pompe، في الصدر ديالي تفرخشخو، اليد ديالي تفرشخت، غنمشي نروح. غير شوف ليا، حتى واحد ما كاين في la salle. راه هي دابا تقريبا 11، اليوم السبت، وراه هي 1:54، يعني 2، كلشي مشى في الحفلات، شي سهران، شي كيشرب، فهمتيني، شي ناعس، والبرد برا. المهم اليوم المهمة ديالي تسالات، اللي عليا درتو، درت الفيديو ساليتو، وصلنا ال principe، فهمتيني، خدمنا الصدر. التمارين اللي شفتوهم في الفيديو هما من ابسط التمارين ومن اهم التمارين اللي خصك ديرهم في الصدر. يعني الا باغي تطور الصدر ديالك، باغي تبني شي صدر يكون واعر، خص ضروري تخدم هاد التمارين اللي شفتوهم في الفيديو. بلا هاد التمارين ما تغديش تقدر تطلع ال muscle ديال الصدر. الصدر بالاهم خصك تركز على القوة فيها، ماشي على التكنيك، حيت الصدر فيها تكنيك واحد، كتدفع داكشي اللي فيه، كيما بغيتي تدفع كتدفع. ما عندكش بحال ال biceps ولا شي حاجة بحال هكا ولا ال triceps، فهمتو؟ خاصك غير تعلم تدفع بحال push-ups. شحال اللي كيدير push-ups بزاف وكيدفع بزاف كيطلع الحجم العضلي ديالو، كتلقاه هو غير في الدار كيدير push-ups ولكن كيدفع بزاف. داكشي اللي بغيتك دير الوحش، بغيتك تبقى بصحتك وتبقى تمشي تريني كل نهار وتاكل ليه كل نهار وتنعس مزيان. غادي تبني بنفسك ان شاء الله. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نحط لكم شي حوايج اللي باش تستافدوا، غيكونوا فيديوهات جداد. ما تنساوش دير لي subscribe لهاد القناه، الزر اللي شتي لتحت، هبط عفس لي على داك الزر ديال subscribe، ودير لي like وشي comment زوين، وتهلاو، peace عليكم.